السلام عليكم ورحمة الله. واليوم رجعنا لكم فيديو جديد يا اخوان يا اصدقائي. اليوم بدنا نوصل ل 8200 كؤس، فان شاء الله راح نوصلها. قبل دقيقتين سويت 20 فيديو ما زبط معي، فزت خسرت فزت خسرت فزت خسرت، يعني عادي. بهذا الفيديو ان شاء الله راح اوصلها. وهون بلعب تشكيلتي اساسيا، هذا هون افرجيكم. وهون يا اخوان بدي يدخلون على الناس في ال clan، العضو يدخلون في ال clan. احتاج اليكم عشان نرفع الكؤس ال clan. اللي يدخل اهلا وسهلا فيه وبيتنور بيتنور. وهلا ما بدي اطول عليكم، يلا نبدأ وانا اقول بسم الله. والله قبل شوي اجاني الناس الخصوم كاونترات، والله ما ادري راح اوصلها ولا لا. هذا اخر فيديو ما راح امسحه. خلنا نشوف خصمي شو بيلعب. level 15 كمان. خفف من ورا. ساحر ثلج، وهذا من هون يلعب ال electro giant كهربائي عملاق. شنو هذا؟ هيك لازم من ورا. رحنا فيه خلاص. يلعب هذاك ابو 4 عيون. لا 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 والله ما ادري، خلي هذا ياخذ damage. تمام، هذا من هنا، هذا من هنا يلعب ال mama witch. عارف ما بيلعب mama witch، لا لا. حلو حلو، ما بإيده electro spirit، ما بعرف شو اسمه. اخذنا البرج، هذا من هنا وهذا من هنا. خفافيش. حلو حلو. والله عرفت بعد ما حطيت الخفافيش، عرفت راح يلعب، بس لازم افكر بعدين العب، بس ما كان وقت افكر فيه. هيك لازم من ورا، بس هناك لازم ناخذ البرج كمان. بدافع دفاع. هذا من ورا هيك، هذا من هنا. خليني يلعب هذا هيك، هذا هيك. تمام تمام، هناخذ damage، يلا. تمام هناخذ damage، اخذنا damage اسطوري. تمام، هذا من هنا هيك. حلو حلو. تمام، دفاع جميل، دفاع اسطوري. GG حلو. هون دخلنا اخر game، ان شاء الله يكون اخر game واخر فيديو، مو على يوتيوب ولا اليوم. لعبنا هاكل يلعب بربرية هاد. اخ اوف، طلع ابو 8 كسير. عم بيلعب ابو 8 كسير. هذا من هنا. حرام. هلا بيلعب لي، انا لازم افرس. يلا اوه. هيكل عظمي. اخذ damage كبير. هلا بدي العب له ال graveyard، يلعب لي ال bomb. اوه يا الله، هذا هنا. تمام تمام تمام. من فين جاب الاكسير ما اعرف. تمام تمام. هذا من ورا هيكل عظمي. هذا هنا فارس. كفو كفو، عرفت عرفت. هذا هيك، هذا هنا، هذا هنا هيك. يا عنيف. مقبرة. هذا هذا يلا، بس ما يكفي ما يكفي. هذا هنا هيكل عظمي عشان هيك. تمام، اعتقد دافعنا دافعنا، بس يلعب لي التاني كمان. حلو مو حلو. تمام تمام، يلا يلا يلا. أوه. هذا وين؟ طلع معهم فينيكس هيك يلعب الإعصار. ايه ايه تمام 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 تمام. الخصم الخصم هذا هنا هيك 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 هيك. أوه. GG خلاص، كفو عليك كفو عليك. الخصم كان منوب، مشكلة كانت تشكيلته. تمام تمام، عرفت التشكيلة. هذا من هنا، هذا من هنا. أنا عرفت التشكيلة. شنو هاي اللي معاك؟ هذا الشيء بيكهرب. تمام GG. خرج من وراه. والله فكرت ما راح يحط شي، لأنه التنين كان لحاله كان بيموت، بس كان بياخذ شوية damage. أخذنا 2000 damage هيك. هذا من ورا، هذا من هنا، هذا من هنيك. نشوف. يلا بس ما سريع. يلا. سكر ثمك يا زلمة، سكر ثمك. هيك. هذا من ورا هيك بيجي الأسهم. حلو حلو تمام. أسهم مرة ثانية. ثالث. تمام تمام أخذنا مش لأنه غلطنا. GG. بالحقيقة لعب بشكل حلو. بيلعب لي هوك هلا prediction، prediction ما زبط معي. تمام تمام. حلو حلو، هذا منه مو علي. يا للحظ. كيف كنت بلعب يا زلمة؟ هلا ابكي ولا اضحك؟ هلا وصلنا ولا لا؟ والله وصلنا. أنا كيف وصلت؟ يلا شوف. هلا هلا بدي تمام يا اخوان، وصلنا لنهاية الفيديو. مثل ما قلت لكم لا تسوون اي like واشتراك، والسلام. بس ادخلوا في ال clan، تمام؟ يلا سلام.